هاي الدائرة مالت البروجكت مالتنا، وهذا البوش بوتن هنا صاير، خاف من مبين هذا البازر هنا، وهاي ال LCD تقرأ لي درجة الحرارة هسه تعرض لي اياها. نلاحظ اذا اضغط على البوش بوتن شوف الحرارة تحولت الى الفهرنهايت. اذا اضغط البوش بوتن مرة ثلث يعطيني الهيوميديتي، واذا اضغط البوش بوتن مرة اخرى راح يعرض لي درجة الحرارة السيليزية والهيوميديتي وياها. اذا اضغط مرة ثلث يرجع السيكونس مثل ما كان، درجة الحرارة السيليزية اضغطها مرة ثلث يتحول لي درجة الحرارة الى الفهرنهايت، واذا اضغط يعطيني الهيوميديتي، واذا اضغط يعطيني درجة الحرارة السيليزية والهيوميديتي، ومرة اخرى يرجع للسيليزية. سنجي نفحص الألارم. شوف هسه من نشغل أو من نشعل الجداحة راح يطلع هنا ألارم مال فاير ويبدي يشتغل الباز. لاحظ صار اوفر رايد على ال LCD، طلع لي هاي العلامة مالت الفاير ألارم. هسه إذا أضغط البوش بوتون بس أقل من 5 ثواني صح ينقطع الصوت بس الألارم يبقى ويبقى طالع بالشاشة. انقطع الصوت صح بس الألارم بعده، وهاي هنا الشاشة مكتوب بيها الفاير ورجع. إذا أضغط مرة ثلث هم ينقطع الصوت بس يبقى مأشر لي هنا إنه أكو ألارم لحد ما أضغط 5 ثواني. شوف هنا ألارم سيت أون، طاني هاي النغمة معناتها انطفى الألارم. شكرا.